السلام عليكم الزينات، واش راكم؟ واش صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. انا بخير الحمد لله. نكملوا مع سلسلة جهاز العروسة، وفي هذا الفيديو درت لكم فيديو طلبتوها مني بزاف بزاف، اللي هي تغليف الكراتن والتزيين تاعهم. بالنسبة للتغليف مديت لكم بال papier kraft وبال papier ordinaire، حنقول لكم شكون اللي خير في ال prix ولا في النوعية. نفوتوا هنا اول حاجة البنات لهذا papier kraft فيه 5 مترات كما راكم تشوفوا، يعني العرض تاعو فيه متر على 5 مترات، الطول تاعو فيه 5 مترات. ال prix تاعو البنات يدير 65000، يعني شوية غالي par rapport ال papier ordinaire. نسحقوا سكوتش كيما هذا يدير 15000 الكبير كامل، تحتاجوا المقص هذا. وشوفوا لي هنا كيفاه مخدوم هذا ال papier kraft البنات، يعني هذاك ال papier اللي غلفوا به الهدايا les cadeaux، تلقاوه البنات في اغلب المكاتب، يعني اغلب المكاتب راهم يجيبوا تاع 3 مترات يدير 50000، وهذا تاع 5 مترات يدير 65000 كما قلت لكم. و les prix يختلفوا من حانوت لحانوت ولا من مكتبه لمكتبه. sinon ما لقيتوهمش في المكاتب تلقاوهم عند اللي يبيعوا دوزال gâteau، mais هذوك اللي يبيعوا les fleurs ويبيعوا الحوايج تاع التزيين تاع الكاطو البنات، فهمتوني؟ يعني ما لقيتوهمش في المكاتب زيدوا دوروا عند تاع les gâteaux. بالنسبة اللي حبت تخدم بال papier kraft بالك على جال اللون ولا، اني مديت كامل المعلومات عليه. واذا عندك يعني كمية كبيرة من الكراتن من الاحسن انك تخدمي بهذا ال papier ordinaire. شوفوا لي البنات هذا ال papier ordinaire كاين اللي يجيو زوج كيما هك deux rouleaux في بعضاهم فيهم 100 متر، يعني كل rouleau فيه 50 متر يدير 160 الف، فهمتوني البنات؟ نتوما مانيش حنقول لكم شريو 50 متر ولا 100 متر، كاين des rouleaux يجيو فيهم normalement 25 متر، فهمتوني البنات؟ بالنسبة لهذا rouleau واحد يدير 160 الف، كي تقسميه على 5 مترات نطلعوا الحسبة par rapport ال papier kraft. papier kraft عندنا 5 مترات يجيونا ب 65 الف، mais هذا papier ordinaire الابيض 5 مترات يجيوك ب 32 الف. هما ما يبيعوش ب 5 مترات و 6 مترات، هما يبيعوا normalement من 25 متر وطلع. نقول لكم كيفاه تجيبوا بال 5 مترات و 6 مترات. اول حاجة وين تلقاو هذا ال papier ordinaire البنات؟ تلقاو عند المكاتب الكبار، يعني اللي يبيعوا المطبعات الكبار les architectes، تلقاو عندهم كامل دوزان البنات بالجملة، يعني اي حاجة تاع الطباعة تلقاوها عندهم يبيعوها بالجملة. Sinon اذا ما لقيتوش هذا المكاتب ولا ما توفروش في الولاية تاعكم، حنمد لكم حل ثاني ديروه، انكم تروحوا les architectes البنات. كيما انا هذا ال papier ordinaire جبتو من عند واحد architecte يقرب لنا البنات، يعني كي رحت لقيت عنده هذوك les deux rouleaux الكبار كامل اللي فيهم 50 متر لكل rouleau. انا هذوك جاوني بزاف، يعني سحقيت غير حاجة قليله برك، سحقيت تقولوا 8 مترات ولا. Alors كي قلت له شحال قال لي واحد ب 160 الف، يعني هذاك ال rouleau 160 الف في 50 متر. كي طلعت الحسبة تاع 5 مترات كما قلت لكم 32 الف، يعني ماهوش حيسقم لكم بزاف البنات. كما قلت لكم اذا ما لقيتوش هذوك المكاتب ولا رحتوا للمطبعات الكبار كيف كيف ما لقيتوش عندهم، روحوا les architectes اللي تكون عندهم traceur، يعني اللي يخدموا les plans. Sinon البنات اذا ما لقيتوش تاع 25 متر كما قلت لكم، قولوا لهم يمدوا لكم اللي يبقاو لهم les rouleaux كما درت انا. يعني انا قال لي ادي تاع 25 متر، mais انا ما احتجتش 25 كامل، احتجت غير 10 مترات، يعني 8 مترات كما قلت لكم، يعني تاع 10 يكفيني. قلت له مد لي حاجة واحدة اخرى، يعني مد لي اذا عندك rouleau صغير، قال لي ما عنديش des rouleaux صغار، mais عندي اللي يبقاو لي من les rouleaux. Par exemple كل rouleau البنات يخدم به plan يبقى منه قولوا مترتين متر ونص، يعني مع اخر ال rouleau ماهوش حيستخدموا، فهمتوني البنات؟ Donc هذوك اللي يبقاو كامل، يعني لقيت عنده كمية ما شاء الله، ديت منها غير واش سحقيت انا، يعني جبت منها غير واش سحقيت انا، حتشوفوه معايا. Même نتوما ديروا هكا البنات، اذا كانوا عندك كرات قلال، قال مثلا عندك 4 عندك 5، حبيتي تخلطي كيما درت انا بين ال papier kraft وال papier ordinaire، جيبي منه quantité صغيرة، تلقاوهم عند المطبعات الكبار اللي يطبعوا مجلات والكتب والحكايات هذوك، يطبعوا même les plans، يعني تلقاو عندهم البنات. Sinon ما لقيتوش كيما قلت لكم تروحوا l'architecte تقولوا له هذه الفكرة، اذا لقيتو عنده تاع 25 متر جيبوا تاع 25 على rouleau، ديري كامل الكرات نتاعك وال prix تاعو يجيك ناقص. ما لقيتيش عنده تاع 25، لقيتي غير تاع 50 ولا حاجة اكثر، جيبي كيما قلت لك الاطراف تاع ال papier ordinaire. نفوتو هنا البنات لطريقه التغليف هيك باه ما تفوتنيش الفيديو. اول حاجة درتها جبت هذاك الكرتون تاعي، الكرتون اللي كنت déjà وجدته معكم البنات المرة اللي فاتت، درت له scotch bien، يعني غلفته مليح بالسكوتش، ودرت فيه هذيك الورقة الفوق كاين فيها واش كاين كامل داخل هذاك الكرتون. انا هذا درت فيه الماعن. اول حاجة نديرها اني نقلبه البنات، يعني نقلبه على وجهه، parce que بغيت الجهة هذيك تاع الوجه هي اللي تجيني مليحة، الجهة اللي لتحت حتكون ما تبانش. اول حاجة البنات شوفوا لي، يعني حطيت هذاك ال papier kraft بالطول تاعو، حطيت في النص تاعو هذا الكرتون، يعني مش في النص تاعو بعد، juste ما انه يطلع لي من هذاك ال papier kraft من les côtés البنات. وشوفوا لي يعني ما درتوش كبير بزاف حتى للنص، parce que كي نعاود نرد هذا تاع الجهة اللي منا حيغطي لي هذاك اللي الفوق كامل، فهمتوني البنات؟ ولا بالنسبة لل partie هذيك اللي تجي في النص، شوفوا لي راني كيما نرد شوي منا ونرد شوي منا، تبقى لي vide في النص، هذاك ال vide حندير له papier kraft صغير، فهمتوني؟ هيك باه تستغلوا ال papier kraft تاعكم وما ديروش quantité كبيرة. هاي ليكم هنا نشرح لكم باللي حتزيدوا مربع صغير لهنا تاع ال papier kraft تلصقوه هو قبل ما تحطوا les côtés. حتشوفوا معايا هاوليكم هذا الجزء تاع ال papier kraft déjà فضل لي من واش كنت نغلف قبل، حنقص منه قولوا مستطيل ولا على قيس هذا الطرف تاع النص اللي يبقى لي. بهذا الشكل وحنلصقه بالسكوتش. يعني هذا الطرف كما قلت لكم هذه الجهة اللي تحت ما تهمنيش بزاف parce que ماهيش حتبان، يعني ماهيش اللي حتبان في الوجه، يعني مهما واش زدتي فيها هذه ما تبانش. اول حاجة درتها خدمت بهذا البنات بالمسدس وبالسيليكون. حبيتي تخدمي هنا بالسكوتش اخدمي بالسكوتش احسن. انا مع الاول كنت نخدم بالسيليكون يعني في الجهة هذه اللي تحت، من بعد عاودت خدمت بال scotch parce que ماهوش حيكفيني بزاف هذاك السيليكون. الجهة اللي ما تبانش كامل البنات خدموها بالسكوتش، الجهة اللي تبان نخدموها بالسيليكون باه تجي حاجة متقونه ومفينيه. هاي لكم البنات، يعني حطيت غير شوية من هذاك السيليكون، حطيت هذاك المستطيل تاع ال papier kraft ونعاود نرد عليه les côtés كامل. يعني تبعوا غير la vidéo واستغلوا ال papier kraft تاعكم، حاجة غالية دير 65,000، ما تروحوش تخدموا به كيما مالفين غلفوا les cadeaux ولا عفسه صغيرة. هذا كرتون يعني يسحق quantité كبيرة، يعني من الاحسن انك تعرفي كيفاه تستغليه. كيما قلت لكم ديروا غير هذه العفسة في النص، تعاودوا تردوا لها les côtés. شوفوا كيف راني ندير البنات، بديت بهذا ال côté اللي منا، درت شوية من هذاك السيليكون، وفي نفس الوقت شوفوني راني نمشي البنات فيه من ال côté، يعني نطلع فيه من التحت هيك باه تجيني الخدمة تاعي مفينيه وما تجيش فيها هذيك التموجات تاع ال papier kraft. هاي ليكم نعاود نفس الشيء بالنسبة للجهة اللي من، نحط شوية من هذاك السيليكون، وهنا خليته لكم كيما هيك يعني بطيء الفيديو هيك باه تستفادوا من كل حاجة كنت ندير فيها. و même كنتي وحدك يعني ما كانش اللي يعاونك تقدري تغلفيه، انا هنا كنت غير وحدي والحمد لله يعني غلفتهم وجا شكلهم بزاف هايل. شوفوا لي هنا البنات انا عاودت طلعت نفس الشيء من هذا الجهة، ولقيت باللي السيليكون تاعي هذا النوع اللي شريته البنات بزاف عيان ماهوش مليح كامل، على باليش في الدقيقة يفض وفي نفس الوقت ما يشدش مليح. alors نتوما تقدروا من هذا الجهة اللي تحت كامل اللي ما تبانش ديروا scotch، sinon جيبوا النوع المليح تاع السيليكون راهو يجي شوي شفاف، هذا جاي شوي لونه في الابيض، يعني même هذا السيليكون وداروا فيه ال copie. شوفوا لي هنا البنات، يعني بعد ما ديروا هذيك les côtés اللي منه من هذوك les côtés عفوا، تعاودوا تردوا هذا ال côté اللي يجي في هذا الجهة. والبنات كي تردوا حيدير لكم هذا المثلث وحده، يعني حيتشكل لكم هذا المثلث وحده. تبعوا غير الفيديو، تبعوه بالتفصيل حتعرفوا الطريقة وتجيكم كامل بنفس الشكل. حتشوفوا معايا باللي كامل الكرات نتاعي جاوني بنفس الشكل على الجنب، يعني كامل جاو بهذه الطريقة. ودرت لكم طريقه واحدة اخرى، هذه هي الاسهل، يعني هذه اللي ما تديلكش بزاف ال papier kraft. الطريقة الثانية تديلك شوي ال papier kraft. شوفوا لي هنا البنات، يعني نرد هذه الجهة اللي منا ونشكل هذاك المثلث من التحت عفوا، نزيد نرد هذه الجهة اللي منا ونشكل كيف كيف كما قلت لكم هذاك المثلث، ونعاود نلصق بالسيليكون. هنا دائما في les côtés تخدموا بالسيليكون، يعني من الجهة هذه اللي تحت اللي ما تبانش تقدروا تستخدموا scotch، mais كي تلحقوا les côtés لازم تخدموا بالسيليكون باه تجي الخدمة تاعكم كما قلت لكم فينيا. وهاو ليكم كيف راح يتشكل لكم هذاك المثلث تاعكم، وحديروا له غير شوية سيليكون وتلصقوه يعني من les côtés منا من الجوانب تاعو ومن هذيك الحبة اللي في النص. شوفوا لي البنات كيف يجي المثلث تاعكم والخدمة تاعكم بزاف متقونه. وبنفس الشيء حتخدموا ال côté اللي من هيت، خليت لكم les deux côtés تشوفوهم معايا هك باه اللي ما انتبهتش مليح في الجزء الاول تنتبه في هذا الجزء. شوفي لي كيفاه ديري، تعاودي تردي شوية من هذا هاي ليكم، وكما قلت لكم المثلث اللي لتحت حيتشكل وحده ما كاينش حتتعبي فيه كامل. هنا راني حاولت نوضح لكم بكلش، ها هي كيفاه تخدمي même من تحت، تعاودي غير تزيري كيما هكا على ال papier kraft. وبنفس الشكل تعاودي تردي هذا، يعني قبل ما تردي هذاك ديري الساعة السيليكون تاعك. انا هنا غير نوري لكم، حديري السيليكون الجهة اللي من تعاودي تلصقيها، تعاودي تزيدي ديري الجهة اللي من ديري لها السيليكون وتخدمي المثلث تاعك. لكم البنات كيفاه يجي لكم. وانا عاودت من لتحت درت له السكوتش، يعني في الجهة اللي تحت اللي ما تبانليش درت له السكوتش هك باه يجيني محكوم مليح، en cas لا قدر الله كشما تفتح ولا مع هذا السكوتش ما يتفتح لكمش باذن الله. شوفوا لي البنات كيفاه يجي من في les côtés بنفس الشكل، يعني نوري لكم باللي حيجيو نفس dimension نفس الشكل نفس كل شيء، يعني تجي الخدمة تاعك باذن الله متقونه. نفوتوا للتزيين، يعني التزيين هو اللي طلبتوه مني كامل. قلت نمد لكم حاجة مختلفة شوية، حتشوفوا معايا نمد لكم les prix تاع les fleurs و les prix تاع كامل الحوايج اللي استخدمتهم في التزيين. نفوتوا هنا اول حاجة les fleurs البنات. بالنسبة لهذو كنت جبت منهم 11 حبه، يعني 11 ورده. هذو البنات على كعبه، على ورده واحدة دير 8000 normal البنات، يعني 12 في البوكي كيما هيك. mais انا جبت 11 لقيت غير 11، سحقيتهم في les valises وفي الكراتن في نفس الوقت. وهذو الصغار البنات يجيو بزاف باهيين في الكراتن، وفي نفس الوقت ال prix تاعهم ناقص، يعني اذا عندك 5 كراتن 6 كراتن تقدري تدي منهم 5 ولا 6 وانتي فريتيها مع شوي عفايس هكا. دوك تشوفوهم معايا حتشوفوا باللي زينت presque غير بهذو برك، يعني ما زدت حتى حاجة معاهم à part الوراقي هذوك الخضوره. بالنسبة لهذو البنات هذو كنت شريتهم وحده ب 16000، هذو اللي شوي غاليين، هذو حندير بهم les valises، حنزين بهم les valises. جبت منهم 5 البنات بهذا الشكل، جبت واحدة برك في l'orange حتشوفوها معايا. هذو كما قلت لكم جايين شوي غاليين، يعني اذا نتوما قدرتوا تشريوهم هذو كبار يبانوا باهيين في les valises، ما قدرتوش تقدروا تخدموا بهذوك les fleurs بويض وخلاص. ونفوتو هنا لهادو، même هادو البنات كنت شريتهم وحده normalement ب 12000، وهذه كيما قلت لكم ب 16000، يعني هادوك البيض ب 12000 هادو، وهادو كيديروا 16000. شوفوا لي même هادو تاع 12000 بزاف هايلين، هادو يجيو متوسطين، يعني الحجم تاعهم متوسط. mais هادوك اللي كنت وريتهم لكم البنات تاع 16000 الحجم تاعهم كبير، يعني وحده منهم برك ورده وحده منهم برك دير لك تزيين كامل. نفوتوا هنا لهاد الوراقي هادو البيوضه، جايين كيما هكا، يعني ورقة كامل فيها كامل هاد الوراقي ب 17000. ونفوتوا لهذا اللي بزاف عجبني، هذا البنات فيه اكثر من متر، يعني فيه متر قولوا متر و20 ولا، ويدير 20000 برك. هذا اللي تسحقوه كامل في التزيين. انا بالنسبة لهذا راح نزين به les valises. بالنسبة لهادو البنات هادو كنت شريتهم normalement 15000، même هادو يجيو كيما هكا وراقي مع بعضهم، يجيو واقيلا 5 ولا 6 مع بعضهم ب 15000. نفوتوا هنا كيما راني نشرح لكم، يعني تقدروا ديروا في 3 مع بعضهم كيما راح ندير انا في les valises، حنخلطهم مع بعضهم في 3. mais هنا البنات في الكراتن حنخدم بوحده برك، حتشوفوا معايا كيف حنخدمها. تحتاجوا هاد الحاشية. بالنسبة للحاشيه البنات كاينه هاد ال qualité اللي بزاف مليحة هذه في ال rose، وكاين هذيك ال qualité في الباج جاية شوية ناقصه على هذه ال rose. هذه البنات دير 20000، يعني للزوج يديروا 20000. هادو ال rouleau، كل rouleau normalement فيه 18 متر يدير 20000 كما قلت لكم، يعني ال rose هذا ب 20000 والباج ب 20000. نفوتوا هنا لطريقه الاستعمال كيفاه درتو البنات. حطيت هذيك الحاشية تاعي، ما دورتش على كامل الكرتون هك باه نستغل الحاشية تاعي، نحطها juste مع الطرف اللي لتحت، يعني غير هنا برك ما نفوتهاش لتحت كامل، يعني juste ما تتغطى البنات، فهمتوني؟ هاي ليكم. ونقص، يعني درت القيس تاع الكرتون تاعي قد قد، نفوت على هذه الحاشية من الاطراف بال briquet. دائما نقول لكم فوتوا عليها بال briquet هك باه ما تفتح لكمش هذيك الحاشية. من بعد تجيبوا السيليكون وتلصقوها، حاولوا تلصقوا غير الاطراف اللي ضرورية، يعني من التحت كامل من هذوك les côtés هذوك الشوك البنات هك باه تبقى المنظر تاع الحاشية تاعكم مليحة. بس كي تفوتوا عليها كامل بهذاك السيليكون حتفسدوا لها المنظر تاعها. لهنا بعد ما درت الحاشية بهذا الشكل، انا حبيت نديرها هيك في ال côté اللي من les fleurs تاعنا، ونجيبوا هذوك الوراق الخضر يجيو مع les fleurs بعد البنات، يعني كي تشريو هاد les fleurs يجيو معاهم هادو الوراقي هاد vert مع هادو اللي يجيو هكا فيهم الابيض وال vert، يعني كامل راهم كاينين في نفس الورده البنات. تقدروا تكتفيو يعني بنوع واحد تاع الورود وحتزينوا منه ويجي التزيين تاعكم هايل. هنا البنات راني غير نحط برك ونشوف، يعني ماهوش هذا الشكل النهائي، بس كل مرة نشوف كيفاه يخرج لي كيفاه حندير هيك كامل. ومع الاخر راني بدلت، راني زدت واحد البابيون هنا في النص تاع هذا ال vert هيك باه تجيني هذيك الورده تاعي عندها volume، فهمتوني؟ خليت لكم كامل les détails البنات هيك باه تستفادوا من ابسط الامور، يعني تحطوا غير شوية سيليكون وتبداو تلصقوا. وهنا حبيباتي حبيت نقول لكم اللي مازالت ما اشتركتش في القناة تشترك هيك باه يلحقها اي فيديو جديد، وفي نفس الوقت تستفاد من les vidéos الجايين ان شاء الله. واذا اي عروس راهي تشاهد فيا دوكا، راني حطيت لك من قائمة جهاز العروسة وحطيت لك كامل واش تسحقي، يعني اي فيديو تلقاه في قناتي باذن الله حيفيدك بزاف بزاف. وما تنساوش تخليوا لي ارائكم حبيباتي في les commentaires هيك باه نحس بلي راني نفيد فيكم ولا لا. نشوفوا هنا البنات بعد ما حطيت كامل واش قلت لكم هذوك الاوراق هذوك، نزيد نحط هذه الورده هكاك. وراني بدلت كيما قلت لكم على الاخر، عاودت زدت عفسه واحدة اخرى هنا في النص بنفس الحاشية، يعني خدمت واحد البابيون بالحاشيه باه تمد لي volume لهذيك الورده. هاي ليكم هنا الفوق كامل كيفاه جاتني. دوك نهبط ال côté اليمين على الجنب، نتوما تقدروا تخليوها هكا وهاكم تشوفوا مدت منظر هايل. sinon حبيتوا تكملوا التزيين بهاد الوراقي هذو البيض وهذا الخضر حيجيو بزاف هايلين. sinon حبيتوا كيف كيف ديروا هذو، هنا نمد لكم غير في الافكار برك. هنا البنات جبت هذاك الغصن تاع les fleurs اللي كان بالاخضر ولا بالابيض، انا حبيت نديرو في الابيض. هنا لصقته même هو بالسيليكون ولصقت هاد الاوراق يعني عشوائية. هنا شوفوا لي هذيك البابيون كيفاه مدت volume وجمال هذيك الورده. شوفوا لي البنات كيفاه زادت فيها النص. واذا ما عرفتوش ديروا هذا البابيون خليوا لي في les commentaires نديرها لكم في la vidéo الجاية ان شاء الله. يعني انا جاتني بزاف سهلة على بها ما فيلميتهاش، mais اذا جاتكم صعيبة خليوا لي في les commentaires. وشوفوا لي البنات في الجنب اللي منا حاولت ندير فيه غير هك بركة في هذا الاوراق البيوض مع الخضر هذوك. وهنا لازم تكون عندي لمسه خاصة، جبت هذا ال LED البنات. هذا ال LED كنت شاريته les valises و déjà مدهولي فاسد هذاك السيد، mais انا حاولت نريقلو وخدمته، يعني حطيت لكم هيك باه تشوفوا برك المنظر تاعهم. انا مانيش حنخدمهم هيك اكيد، مانيش حندير لهم les LED، حنديرهم غير les valises. هذا les LED حتلقاوهم يتباعوا عند اللي يبيعوا دوزال électricité البنات، يعني اي حاجة تخص électricité حتلقاو عنده هاد les LED الصغار الكبار، يعني اشكال وانواع، تلقاوهم les prix تاعهم مختلفين. انا كنت نحوس على les LED اللي يجيو صغار باه نحطهم في les valises، يعني عندي واحد ديكور حنديروا les valises ما لقيتش، alors جبت غير هذو، وباذن الله حندير بهم même هذو واحد العفسة. شوفوا لي المنظر تاعهم كيفاه جا هايل. المنظر تاعهم البنات، يعني غير لقيت هاد les LED قعدت نلعب بيهم حتى قريب نسيت روحي. لهنا البنات راني درت لكم هذا ال deuxième، يعني هذا الكرتون الثاني، حبيت نبين لكم باللي كامل يجيكم نفس الشكل، même هذا جاني بنفس الشكل. شوفوا لي هنا يعني هذا المقطع راهو تعاود لي. نفوتوا هنا الكرتون هذا الصغير، هذا البنات درت لكم فيه شكل واحد اخر، يعني اذا حبيتوا ديروا هذا الشكل mais حيجيكم شوية يدي لكم ال papier kraft. نفس الشيء حتحطوه منا، تعاودوا تردوا هذاك ال papier kraft للنص، فهمتوني البنات؟ اول حاجة تقلبوه هيك باه تجيكم الوجه تاعه. ونخدموا كما قلت لكم البنات، يعني نجيبوا هذا الطرف اللي منا نحكموه كا بالسكوتش ولا بالسيليكون، يعني كما حبيتوا نتوما. انا هنا خدمت بال silicone، mais كامل الكرات اللي بقاو لي خدمتهم لتحت كامل بالسكوتش البنات. من الاحسن انكم تخدموا بالسكوتش لتحت الوجه اللي ما يبانش عفوا، والوجه اللي يبانوا les côtés اللي منه من نخدموهم بالسيليكون. وهنا نكملوا بنفس الطريقة حتى نكملوا كامل الكرتون تاعنا. وحبيت نقول للبنات اللي خليو لي des commentaires حلوين كيما هما، نقول لكم ميرسي بزاف بزاف حبيباتي، واللي حبوا les vidéos تاع ربطات الحنة وحبوا تاع l'épilation كلش باذن الله حنديرهم لكم، يعني غير يكون عندي شوية وقت برك اني نفيلمي لكم البنات. شوفوا لي هنا البنات راني قصيت من هذا الجزء، يعني لقيته كبير بزاف قصيت منه طرف، هاوليكم الطرف اللي قصيته البنات هيك باه نستغل هذا الطرف منه وجاي، وهذيك الجهة اللي من تجيني مفيني حتشوفوا كيفاه نخدمها. هاي ليكم البنات كيفاه تخدم، هنا حاولت نقربها لكم بزاف هيك باه تديو الفكرة، ما تتعبوش فيها كامل البنات، يعني juste تردوا هذا اللي من يتشكل هذاك المثلث وحده. هاني نوري لكم، يعني تردوه تقفلوا عليه بالسيليكون كيما هكا، تلصقوه مليح بالسيليكون وتشكلوا المثلث تاعكم، وفي نفس الوقت حاولوا تزيروا البنات، يعني كل ما حكمتوا جهة، هاي اللي كان جاتني شوي مرخوفه عاودت انا درت السيليكون وعاودت زيرته، خليت لكم كامل لقطات هيك باه تهزوا كامل الافكار. بنفس الشكل نعاود نرد الجهة اللي منها. هاي لكم البنات كيفاه يتشكل مثلث، وتستغلي ال papier kraft تاعك على اتم استغلال، يعني ما تخلي منه حتى طرف. هاوليكم هنا هذا الجزء يعني جاني المثلث تاعو ناقص، حبيت نخبيه بالمثلث اللي لتحت. كيف تحطوا شوية من السيليكون على الاطراف برك، يعني على كامل الاطراف، وتحطوا شوية في هذاك الراس تاع المثلث وتلصقوه عادي. هاي لكم الطريقة، وهكا تجي الخدمة تاعكم finie. وهذه طريقه خلاف يا اخي، قلت لكم درت لكم زوج طرق، كاين الطريقة تاع يجي مثلث واحد برك في les côtés، وهذه الطريقة تاع يجي زوج مثلثات، يعني مثلث داخل مثلث. انا عجبتني الطريقة الاولى، يعني هذه تدي لكم شوية papier kraft البنات. من الاحسن انكم تخدموا بالطريقة الاولى، surtout اذا كان عندكم بزاف الكراتن. نفوتوا هنا الكارطون اللي بعده، هذا راني وريت لكم بلي الشكل تاعو شوية ماهوش مفيني. donc البنات واش ديروا؟ اول حاجة تجيبوا هذا السكوتش وتدوروا عليه كامل هيك باه يتسقم شوية هذاك الشكل تاعو، واذا قدرتوا تقلبوه يعني الوجه نتاعو ديروه اللي تحت، اذا فيه قش ولا فيه حاجة تقدر تتقلب قلبوه البنات، sinon اذا فيه الماعن ولا ما لازمش تقلبوه. اذا فيه الماعن حاولوا ديروا عفسه كيما انا هذا normal، يعني حبيت نقلبوا البنات على بها خليت هذا الجزء اللي من الفوق parce que من بعد في الوجه ما يجينيش مفيني. من نتوما اذا عندكم كارطون كيما هذا حاولوا ديروا فيه القش ما ديروش فيه الماعن هيك باه تقدروا تقلبوه كما قلت لكم. نفوتوا هنا لطريقه التغليف. شوفوا لي البنات، يعني رديت غير طرف قليل طول من les côtés منه، من رديت طرف صغير خلاص وقصيتهم. من بعد جبت هذوك الاطراف اللي بقاو لي من الكرتون الصغير، هاهم ليكم، نحاول نحطهم في النص بهذا الشكل ونشدهم بالسكوتش. يعني كي تعودي وحدك ديري شوية برك من السكوتش، ديري طرف صغير هيك باه اذا ما جاش مليح ولا تقدري تنحي هذاك الطرف وتعاودي تسقميه. sinon كي تكملي كامل، كي تكملي هذاك الاطراف تاعك تعاودي ديري سكوتش كبير كيما راني ندير انا هنا، parce que الواحد كيعود وحده ما يقدرش يتحكم بزاف في ال papier kraft، ومع ال papier kraft البنات راهو ثم يتقطع. من الاحسن انكم تخدموا كما قلت لكم بالاطراف قلال كما هكا، تحكموا غير les côtés برك، من بعد تعاودوا فوقهم بالطرف يكون كبير. هاي ليكم البنات كيفاه ديروا، تعاودوا تردوا من الطرف اليمين وتحطوا اي حاجة تساعدكم. انا كيما هنا حطيت هذا المقص يعني عاوني، نتوما اي حاجة ثقيلة حطوها تشد لكم هذاك ال papier kraft. من بعد البنات هاوليكم ديروا طرف كبير وتعاودوا بالسكوتش. نجيو من les côtés، حتشوفوا معايا même les côtés يجيو طول ساهلين. تعاودوا تردوا هذا ال côté منا وتردوا هذاك ال côté من هيه. يعني الخدمة تاعو البنات كي تعودوا عرفتوا الطريقة من اول كارطون حتمشيوهم كامل كيف كيف، يعني يجيوكم بنفس الشكل وما يتعبوكمش بزاف. هاوليكم كيف رديت هذا ال côté من البنات وتحاولوا تفينيوه، وهذاك المثلث اللي قلت لكم عليه راهو يتشكل وحده اللي لتحت. هنا نكون كملت هاد les côtés للزوج كما راهو يبان لكم. وحبيت نقول لكم حبيباتي اي حاجة كاينه في هاد la vidéo راني درت لها des vidéos قبل، يعني هاد الكرتون واش فيه لداخل وكيفاه كتبت هذيك العفسة راهو كاين في des vidéos قبل، هيك باه تديو افكار كيفاه تنظموا داخل الكرتون، كل كرتون واش لازم ديروا فيه، فهمتوني البنات. اي عروس راهي تشوف فيا دوك حنقول لك حبيبتي راني بديت لك من قائمة جهاز العروسة، يعني حتلقاي باذن الله كل شيء يخص العروس في هذا القناة. زيدوا نتوما خلوا لي في les commentaires البنات، راني نحاول ندير لكم des vidéos على قد ما نقدر، كل ما لقيت وقت راني ندير لكم. مازالوا لكم des vidéos تاع ربطات الحنة، مازالوا لكم تاع بزاف عفايس حنديرهم لكم باذن الله. ماذا بيا اي عروس تستفاد معايا تدعي لي بدعوة خير بعد ما تشوف les vidéos. راني ننصح فيكم البنات من قلبي، نمد لكم من كامل واش عندي، يعني ما خبيت عليكم والو. حبيت الغلطة اللي درتها انا نتوما ما تعاودوهاش، surtout العروس، يعني اي عروس راهو عالم بها غير ربي، مع الجهاز مع الجريات مع كل شيء راهو في راسها. donc ماذا بها تلقى الحاجة اللي تساعدها. راني نحاول نمد لكم ال maximum البنات، نحاول نمد لكم غير الحاجة اللي تفيدكم وفي نفس الوقت ما تخسروش دراهمكم. وحبيت ندير لكم غير nécessaire البنات، يعني اي حاجة nécessaire راني درتها للعروس بقات في هذوك الثانويات، قدرتي ديريهم ديريهم، ما قدرتيش معليش تخليهم حتى لبعد الزواج وديريهم. mais الاشياء الضرورية اللي لازم على كل عروس ديرهم راني حطيتهم لكم البنات. وفي القائمة جهاز العروس كيف كيف، يعني مديت لكم كامل القائمة وانتم تخيروا الاشياء الضرورية، سواء زوجتي في الصيف ولا في الشتاء ولا في الخريف، مديت لك تاع كامل الفصول. انت اذا تزوجتي في الصيف حتى تكثري شوية من حوايج الصيف، اذا تزوجتي في الشتاء حتكثري من حوايج الشتاء، وهكذا. نفوتوا هنا شوفوا لي البنات كيفاه تجي الخدمة تاعو بزاف مفينيه، هذا ثاني الصغير يعني، وتجي كامل كيف كيف هاي ليكم، يعني منا في les côtés اللي منو من يجيو بنفس الطريقة. نفوتوا هنا ال papier ordinaire البنات. هذا ال papier ordinaire كما قلت لكم اني وصيتكم منين تجيبوه وكيفاه تجيبوه وكلش. حبيتوا تجيبوه من المكاتب الكبار، sinon تجيبوه من عند les architectes كما قلت لكم البنات. شوفوا لي هنا كيفاه حطيت هذاك ال papier ordinaire وحطيت هنا هذا الكرتون تاعي وحطيته كيما هكا البنات بالطول، وعاودت رديت هذا الطرف تاع ال papier ordinaire منا. هنا البنات راني جبت السكوتش كما قلت لكم نخدم بالسكوتش في ال côté اللي تحت اللي ما يبانش. وال papier ordinaire البنات حبيت نقول لكم بلي هذا الابيض يخرج على كل شيء، يعني اي حاشية درتيها له اي تزيين درتيها له يخرج عليه، وفي نفس الوقت ماهوش حيخسرك. من الاحسن انك ديري هذا ال papier ordinaire. انا لو كان مش نتوما يعني حبيت نشارك معكم كامل الانواع نتاع les papiers عفوا، ما نجيبش هذاك ال papier kraft، نخدم غير بهذا ال papier ordinaire ويجي بزاف هايل. حبيتوا تخدموا بال papier ordinaire وتبدلوا، par exemple ديروا تزيين مختلف، ديروا 5 كراتن مزينين بحاشيه خلاف و5 واحد اخرين بحاشيه خلاف، sinon تخدموهم كامل بنفس التزيين ويجيوكم هايلين. شوفوا لي هنا البنات راني درت هاد la boîte تعاوني يعني تشد لي هذاك ال papier ordinaire ونخدم ندير له سكوتش كامل كيما موالفين. من بعد حتشوفوا معايا على الجوانب كيف راح يجي لي. وهنا خليت لكم كامل les détails البنات. هاي لكم درت سكوتش قليل يعني المرة الاولى، بعد ما فيكسيتو عاود درت سكوتش طويل هيك باه ما تقطعوش هذاك ال papier تاعكم. نفوتوا لهذا ال côté البنات نعاود نردو منا، وهذاك ال côté نردو نفس الشيء يعني باه يتشكل لي المثلث كيما وصيتكم بنفس الطريقة تاع اللي قبل. هاوليكم هنا البنات عاود درت هذا المثلث، لصقوا بالسيليكون دائما في les côtés كيما وصيتكم، لصقوا بالسيليكون هيك باه يجي المنظر تاعكم fini، تجي الخدمة تاعكم متقونه البنات. هاي ليكم هنا جيبوا غير هذا المسدس راكم تحتاجوه بزاف، راهو يدير 35,000 كما قلت لكم، وهذاك السيليكون يدير 2000 يعني حبه ب2000. ولا هنا في نفس الوقت راكم تلصقوا وتفينيو. ونكملوا بنفس الطريقة حتى نكملوا كامل الكرات نتاعنا. وكي تتبعوا الخطوات نتوما البنات يعني من الاول حتى للاخر حيجيو الكرات نتاعكم كامل مغلفين بنفس الطريقة، ويجيو كامل مفينين ويمدوا لكم نظره مليحة في ال trousseau تاعكم. و même في التزيين من بعد حبيتوا ديروا لهم غير حاجة خفيفة ورده، حبيتوا ديروا لهم غير بالحاشيه، كي تعود هذا التغليف تاعكم كي يعود مفيني البنات ومتقون حيمد نظره بزاف هايلة الكرتون تاعكم. يعني même في التزيين ما تحتاجيش بزاف حاجة كبيرة في التزيين، فهمتوني البنات. هنا اوريكم كيفاه جاني هذا بال papier ordinaire، يعني درت كامل les côtés كيف كيف. هذا ال côté جاني بهذه الطريقة، ونكمل ال côté اللي من انا حاولت نمدلكم زوج طرق البنات، نتوما الطريقة اللي عجبتكم ولا الطريقة اللي خرجت عليكم ديروها، سوا هذه سوا اللي يجي فرد مثلث. وهاي ليكم كيفاه تجي. حاولوا تتقنوا برك البنات، كل ما تقنتوا خدمتكم وراهي ما تديش الوقت، راهي تبان لكم هكا كي راني نخدم فيها راهي دات لي الوقت، ولا حتتعبوا شوي بالك في الكرتون الاول حتتقنوه، mais الكرات اللي بعدو كامل حيجيوكم خفاف parce que déjà عرفتوا الطريقة، حتعودوا تزربوا وحدكم. وهاي ليكم البنات كيفاه يجيني الكرتون تاعي. وكما قلت لكم هذا ال papier ordinaire ولا اللون الابيض، اي حاجة حطيتوها عليها يجي عليها، يعني اي حاشية درتيها له ولا اي تزيين درتيها له حيخرج عليه. انا فضلت اني لماعن كامل ندير لهم هذه الحاشية في ال rose، هيك باه من بعد نفرق بين الحاشية تاعي. لماعن ندير لهم حاشية في ال rose والقش ندير له حاشية في الباج. وهاي لكم التزيين كما قلت لكم البنات، يعني اذا حطيتو même حطيتو ورده واحدة برك حتمد لكم نظره بزاف. نزيد نمد لكم astuce واحدة اخرى، اذا وحده فيكم غلفت كراطنها على بكري وخافتي توسخوا لها ولا يتقاسوا لها، تجيب des sachets كيما هذو الكبار كامل راهم يتباعوا ب 3000 ولا ب 5000، ومن الافضل تجيبي لي la couleur تاعهم gris، انتي ما تجيبيش هذو ال noir، جيبوا لي gris. وحاولوا تغلفوهم كامل البنات، يعني هذاك الكرتون تاعكم دخلوه فيها ال sachet وغطيوه مليح هك باه ما يدخلوش اي غبرة ولا ما تقيسوش اي حاجة، surtout اللي ما عندهاش اللي يعاونها ولا حبت تغلف على بكري، غلفيهم كيما هكا على بكري، يبقى التزيين خليه اخر حاجة، يعني كيما تبقى لك سمانه ولا 5 ايام باه يديو الجهاز تاعك، ديري هذاك التزيين هك باه يبقى لك جديد. وهنا نكون وصلنا نهاية الفيديو، ما تنساوش تخليوا لي اراءكم في les commentaires، واللي مازالت ما اشتركتش في القناة تشترك هك باه يلحقها اي فيديو جديد. في امان الله وحفظه.